أهلين ورجعنا لكم في حلقة جديدة من سلسلة لعبة كرافت في لعبة مايدي كرافت. طبعا احنا اليوم حنلعب بلعبة مايدي كرافت بالحلقة السادسة. ولا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الإشعارات. نحن بالحلقة الماضية هي الحلقة الخامسة فتنا لقينا القرية كنا بدنا نكمل، بس آخر شي شو عملنا؟ كنا بدنا نطلع من القرية. ناخد البوتيت قبل ما نروح، ومثل ما قلت لكم الفوانيس ما راح اترك فانوس بالبيت، يعني فانوس بالقرية. هن بقى يصطفلوا يدبروا حالهم. المهم حنجيب الفوانيس، بس ما راح ناخدهم طبعا كلهم. هذا اخر فانوس، يكون صار معنا 7 فوانيس ومنغادر القرية. بس نحن البيوت البيض اكيد نحن ما شفناهم عشان ما نضرب القروي. مرحبا، بيته حلو على فكرة. ليش ما فينا ننام؟ لسه ما صارت الدنيا ليه، بس مو مشكلة. نحنا ما معنا تخت، يعني بدنا ناخد. نمتوا ريحوني بقى، يلا قوموا. آسفة خلاص آسفة. إذا قلت للآيرون كورن بسأل أكيد حيقلها. إذا سلطت القروي حيجي ويقتلك، حيروحوا كل أغراضنا. دقيقة، أحسن شي نهرب. بس كيف نطلع من هالمنطقة؟ منطقة جليدية. هناك في منطقة حلوة. طبعا اكتبوا لي تحت بالتعليقات أفكار حلوة، أفكار جنونية، أفكار حلوة، يعني مو جنونية، أفكار خرافية. وإن شاء الله بنساويها بالعالم. بس طبعا لا تواخذوني، غيرت السكين إنه سكن لاعبة. لقيت هذا سكن مناسب يعني فحطيته. نطلع منشوف شوفي في يعني منطقة محرزة ولا لا. اتذكر احنا وقت لما قلنا حنساوي سيرفايفر وما سويناه. السيرفايفر يعني نساوي برسمة فيه وحوش، تركناه بيسفور لمدة حلقة واحدة. آم، هي منطقة حلوة. إذا كان في منطقة مثلا مسطحة نمشي شوي واحتمال تلاقي معنا سمون. شيء نوقف هون، نحط فرن، ونحط فرن الطبخ، ونحط فيه خشب ونطبخ هدول. ونحن أكيد ما راح نضيعه، حنروح بس نمشي شوي. مثلا حنجمع خشب من هون حتى يطبخ. طبعا عجبالي أعمل رحلة كهفية، بلكي نجيب موارد تمام. حنجمع خشب ونطبخ أكل بكفينا. وشو اللي حنساوي حسكن؟ حنساوي رحلة كهفية. صار معنا 10 خشبات. وفرن سريع دغري بيطبخ.
هلا بعدين بنرجع نطبخه. تمام، طبخنا شوي، هلا بننزل، بس ننتبه لأنه ما نموت، وإذا مدنا هنتبه حننزل تشعبي. ايه طبعا حننزل وإن شاء الله نلاقي. طب ليش ما نسوي بيكاكس تاني؟ كمان كرافت تيبل مالي منتبه، اصلا احنا ما معنا شموع، لاحظتوا؟ بنساوي بيكاكسين، نكسر الكرافتين عشان ما نصرف بيكاكسنا الايرون دغري، نستعمل هذا البيكاكس. شكلنا ما حنلاقي، حنوصل على ارتفاع الدايموند. بس ما بعرف، شكلنا ما رح نلاقي. وصلنا على ارتفاع الدايموند، حنوصل على البيت روك، نكسر حوالينا وان شاء الله نلاقي هيك. لقينا ريد ستون، بس احتمال نلاقي دايموند جنبه، والحلو فيه لأنه بيضوي، بس بتكبسوا كبسة كبستين. شكلنا ما رح نلاقي، فلا أنا رح أطلع. يمكن حنخلص الحلقة، بس كأنه شفنا ايرون هونيك حنطلع له، لأنه هون ما لقينا شي. وين صرنا بينه وبين الايرون ليكا؟ بلكي بنساوي ادوات ايرون. معنا بكاكس ومعنا 4 ما بيكفوا، هاي وحدة. طبعا وطبعا حنخلص الحلقة ومع السلامة.